بس بالنهاية شو ما قلنا ما في احلى منها واحد يوعى الصبح شوف مرته حده توعى هيك تضحك له تقول له bonjour حياتي شو حلو. هيدا سند للرجال. قد ما واحد يجزر وعاشر وشاف وتعرف وعمل وظهر، تلاقي مرة بتفهمك هيك لذيذ توعى حدك صبح bonjour حياتي، ما في احلى منهم هول الكلمتين. okay بس كفوا الجملة. bonjour حياتي بدي، حياتي جيب لي، حياتي طلع لي، حياتي نزل لي، حياتي علق لي التابلو، تنفي لي السنجرة، لوين رايح؟ اي ساعة بترجع؟ ما مين عم تحكي بعرف انه حياتي وينك؟ حياتي ليه تأخرت؟ اي ساعة بترجع؟ دقيت لك كلساتك ليه هون؟ حطوا جينزك ليه هون معلق؟ وهي ساعة بدي اروح عند اهلي، شو اهلك احسن من اهلي؟ ليه تأخرت؟ ما قلت لي واصل مع الساعة الكو، ليه بعد ما طلعت؟ ويلا وين مش معقول شو بيسألوا اسئلة نسوان بعقده ما بينعيش بلاهم، بس مش معقول الاسئلة والتفاصيل، بينكشوا الاسئلة من تحت الارض. لك اذا انقطعوا وما عندهم شيء يسالوه بيسالوك قد ايه الساعة؟ لا بتكون ساعتها بايدها قد ايه الساعة؟ قاعد ما عم تعمل شيء قد ايه الساعة؟ 7:30، 7:30. وهلا قد ايه صارت؟ قاعد مادة الجاي بعد 5 دقايق قد ايه بتصير؟ احسب لي اياهم. اسئلة اسئلة باوقات مش طبيعية، باوقات ما بتخطر على البال. مثلا بتكون ناطر الاخبار، ناطرينكم حضرتكم، وإلا لمرتك إيه لحياتي الليلة بدي أحضر أخبار، يعني حاجز أخبار، لا بس تجوزي تحجز الأخبار حجز. النسوان ما بيطيقوا الأخبار، بدك تقول لهم قبل بوقت، بدك تحطهم بالجو، بدك تحضرهم نفسيا، بدك تخلق لهم شي مشروع، بدك تاخذ okay على الأخبار، في تصريح بدك تحصل عليه. ماشي الحال، اخذ okay على الأخبار، بتوصل الأخبار بأهم 5 دقايق. أنت ناطرهم ميت عليهم بالأخبار، بتضطر مرتك تسألك مثلا حياتي أنا شو بالنسبة لإلك؟ لو حياتي بشرف بتحضر الأخبار ولو بشرف يقولوا، وبتبلش الأسئلة. الاخبار اهم مني. لك يا حياتي انت اهم شيء، بس خليني اشوف اذا جنبلاط معقولة يقبل انه الي ما تجوز جنبلاط فاذا حبيبي. لك يا حياتي please، ولو خليني اشوف اذا جنرال معقول الي ما بتروح على السينما مع الجنرال. سؤال ولا سؤال طارت الاخبار. ليه مجوزين ما بيتهنوا بالاخبار يا جماعة؟ الا اذا بيشتغلوا بالاخبار، هذا غير موضوع. يمكن مشان هيك بتفوتوا بالاخبار تسمعوا الاخبار. واذا مرقت لك اياها ما سالتك اسئلة، بتجيب التليفون تقعد حدك على بعد 40 50 سنتيمتر، بتلفي لامها او لصاحبتها ال intime تطمن عليها من 8 الى ربع ل 9 ل 10. ما في الاخبار الدولية ما بتمرق لك اياها. بتصير انت تعلي ال TV، تعليه يعني ال maximum انه تزعجها تفل على غير اوضة، بتصير تعلي صوتها انه انت حس على دمك، احمل التلفزيون 36 انش، روح دار بغير اوضة، ما شايفني حامله الهندي يا بلا. وين بروح انا؟ وين بروح؟ وين بروح؟ اسئلة. اذا تلفنت لمرتك كانت باجتماع مهم، بتقول لك حياتي انا ب meeting بحكيك بعد شوي، بتقول لها okay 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 sorry حياتي، بتسكر. اذا هي تلفنت لك انت باجتماع مهم، الو حياتي انا بالاجتماع اطار رح نمضي، خليني ارجع احكيكي، بتقول لك sorry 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 حياتي نسيت، وبتسالك 15 سؤال انه على السريع، مين ومين بالاجتماع؟ لك يا حياتي ما في، لشو هيدا الاجتماع؟ لك يا قلبي اي ساعة بيخلص الاجتماع؟ لك يا حياتي بغير لون شعري ولا بتركه بني؟ لك يا حياتي خلينا نمضي بنعمل اللون اللي بدك اياه، لحظة شو عندك للغسيل؟ ما في تقول لمرة ما عندها شيء لغسيل. دغري بتقول لك بدي مشي ملون. اوه جاي اراء من امم متحدة، جاي اراء من امم متحدة في غسالة ملون بدها تمشي، اذا ما صار لك تغسل اليوم ما حيصير لك تغسل كل حياتك. انسى القمطه، انسى الشغل، انسى الكونترات، ثلاثة ملون استفيد. بيعرفوا كيف يسالوا وامتى يسالوا، بيعرفوا يستعملوا السؤال. نحن فاكرين حالنا اذا كان نسوان بيعرفوا كيف يسالوا وامتى وين. مثلا بتوصل اخر الليل على بالك تعمل شيء ومرتك ما على بالها تعمل شيء، ما في لزوم تقول لك حياتي تعبانة مش مرتاحة ما على بالي، بتسالك سؤال واحد، بتقول لك حياتي كم دفعه بعد عنا تيخلص كريدي 40,000 دولار للبنك؟ العوض بسلامتك. عشان معتين ما بدي لك شيء تعمل شيء. بيعرفوا كيف يسالوا وامتى يسالوا، بس بيعملوا مشكل من سؤال صغير. حيلا سؤال، تتذكر قد نمرة اجري؟ 37 39. اذا غلطت بالرقم ممكن يركب مشكل، انت ما بقى تحبني. بتحكي شو خاص؟ ما بقى تحبني، شو اسمها؟ مين هي؟ معك بالشغل يمكن اول سنتين سكربيني رايحة سكربيني جاي، على اجر مين ضارب عينك وبيولع الجو من ورا سؤال. بس اكثر سؤال بيزعلوا منا اذا ما عرفنا نجاوب عليه، شو؟ امتى جوزنا؟ حلوة. امتى نعيدي مهضومة منيحة؟ لا شيء هيك بس غيروا شيء بحالهم، يحذرونا حياتي شو مغير فيي، سرجي ما تحذر، هيدي في زعل من وراها. انت ما بقى تحبني وما بقى شايفني، وانا صرت كرسي بالبيت وحالي وقصة وشو تغييرات. مثلا بتكون انت بالشغل كل نهار محاميه ومواعيد وراسك هالقد، بتقومي بتشيل 3 ميل من الغرة او 4 ميل، 3 ميل ونص خلينا نقول، هول اللي شوي اطول بصير كلهم عزاز سوا. بتنطرك عشية راجع انت من الشغل راسك هالقد، bonsoir حياتي على الوصلة، حياتي شو مغير فيي وحزار. ايه اقوى معلم خشب ونجاره ما بيشيلهم 4 ميله، ما حدا بيشيلهم 4 ميله، وبتزعل وانت ما بقى تحبني وانا صرت flou بحياتك، تمرق من حدي كاني شيء بالبيت حيلا خربوشه ما منحي يمكن، وبتلفن لامها بتسالها سؤال بتقول لها معقولة ما لاحظ اني شايله 4 ميله من الغرة، واما بترد علي بالسؤال بتقول لها ما قلت لك هالشاب منه لإلي؟ من ورا سؤال. بشرفي بيسالوا اسئلة ايام يا محلى اسئلة زافان على ال Future. اهلا وسهلا فيك سوزي. سوزي شو حسيتي وقت بيك قتل امك وذبح ستك وجدك وعوز اخواتك الصغار قدام عيونك وكب حاله من الشباك؟ زعلتي ما هيك؟ شو معكم نعست المرأة او شيء طارت نص العائلة يعني قدام عيونها يعني. شو حسيت زوزو وقت طلعت المحد لاجرك وقطشت لك هون؟ انوجعت ما هيك؟ بالنهاية نحن ما عم نشجع الشباب ما يتجوزوا او يهربوا من الجيزة او ما إلها، هي ما فيها لا تشجيع ولا تحميس وما حدا بيقرر. بدي أجل وأنا بهالعمر بدك تعلق، ما في مهرب من العلقة. حلوة okay، بس أحلى شيء كيف بتبلش القصة وين بتصير، إنه بيكونوا اثنين كل واحد لوحده هو وهي، بيتجوزوا بيصيروا واحد. هي. Thank you very much ladies and gentlemen.